مين قال انه معمول حليب المكسف المحلى بيطلع اسي وما بينجح هاي انا عملتها وطلعت ولا الازو ولا احلى من هيك بثلاث مكونات اساسية فقط والحشوات على رغبتكن وزوقكن شايفين ما شاء الله الهشاشة والقوام بجنن اول شي بيلزمنا كيلو من الطحين متعدد الاستعمالات لازم نوعية الطحين كمان تكون منيحة لانه هذا الشي بيلعب دور كبير وبيلزمنا نص كيلو من السمنة المزابة او تكون كريمية كل ما كانت كريمية كل ما كانت احسن بس لازم تكون باردة بحرارة الغرفة ما تكون سخنة هلأ منبسة ومنفرق الطحينة الطحين عفوا مع السمنة شايفين هيك بتكون اخر شي رح نضيف عليها 400 غرام من حليب المكسف المحلى في ناس بيقولولها نسلة رح نخلطهم مع بعض كتير منيح فيكن تريحوها نص ساعة وفيكن تشتغلوا فيها فورا لتحضير الحشوات عندي نص كيلو من الجوز رح ضيف عليها معلقتين سكر بودرة والقطر عندي تقيل رح ضيف عليها القطر بالتدريج ورح ضل اخلطهم مع بعض واعجنة لحتى تتماسك وتتكور عنه رح ضيف عليها كمان المطيبات الارفة ورشة هال حشوة الفستو الحلبي كمان نفس هاي الطريقة هيك بعملها وكل ما عجدتوها وخلطوها مع بعض كل ما صارت متماسكة شايفين بهاي الطريقة هون كمان عندي نص كيلو من العجوة ضفت عليها ارفة ورشة هال تقريبا المطيبات الارفة نص معلقة والهال نص معلقة مع معلقة كبيرة من الزبتة او السمنة رح نعجنة مع بعض كتير منيح حشوة العجوة بتكون اسهل شي عندي بتتماسك بكل سهولة وفي ناس بتحشية جوز الهند اي شي انا اكتر شي بحشية بالفستو والجوز والعجوة شايفين الشغل كتير سهل وبتتماسك مع بعض بكل سهولة هلأ فورا رح اشكلها بهذا القالب كمان تعالوا وارجيكم كيف بفك هدول القوالب وكيف بركبون تركيبة كتير سهل شايفين بتحركوها شوي وبتتسبت ووقت بتكون طالعوها بتبرموها بالعكس وبتطلعوا فيكن طيفوا الشكل الثاني اللي انتوا بتكونيها هاد القالب كمان سعره كتير مناسب فيكن تابعوني على الانستقر هنيك عم بنزل روابط الشغلات اللي عم بشتريون وهيك شكلتون ما شاء الله طلعوا بيجننوا قبل ما تحطوا بالفرن لحتى تثبت معكم الرسمة وما تخرب حطوها بالبرات خليها باردة بعدين حطوها بالفرن على اعلى الرف بس اخدت لون نزلوها لتحد طبعا درجة حرارة الفرن 180 بتشغلوها من فوق وتحد مع بعض وهيك صارت عنا جاهزة بتمنى تكون عجبتكن الوصفة عم حاولة اختصر بالفيديو كتير واعطيكم كافة اسرار نجاح للحلوية كمان رح اكتبلكم المقادير بالصندوق الوصف ما تنسوا تعطوني رأيكم بكومنت حلو وما تنسوا تحطولي لايك والله بالكم السلام